مناع، أنا حبيتك. الشيخ مالك ومهمة سرية المناع. أنا وصلت لمطرح وين ساكن هو، بس بدنا ندقس عليه دقسة. جواهر تلقي بشباكها على الحكم دار. حاجة خانم للرجال، الشام كلها بتحكي باسمه. مربى العز اليوم 4 بتوقيت بغداد على MBC العراق وشاهد. رمضان يجمعنا.